Ay mana dia? الله يا زلمه الله يا شيخ حرك حرك هجي سيدة باي الصلاة سيدة اوكي باي ترتيب تعرف باي الله يا زلمه Gimana? Bilang ya kemana? Bin. الله يا شيخ حج الله يا زلمه الله يا زلمه فيصل الله يا زلمه حج الله يا شيخ يا زلمه حرك حرك الله يا زايد يا زايد حجي
الله يسعدك.